السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي. هاد الفترة هذه كنا معرضين للإصابة بالإنفلونزا وبزكام وبنزلة البرد. هذا علاش حاولت أن نجمع لكم في هذا الفيديو وصفات اللي كتبان ليا مهمة بزاف. جبدوا ورقة وستيلو وسجلوها لأني متأكدة أن هذه الوصفات بمتناول الجميع وغتفيدكم، لأنها فريمون وصفات قوية ومفيدة. وغادي نعطيكم حتى علاش اختاريت لكم بالضبط هاد الوصفات هذه. اولا الوصفه الاولى غتكون من اكثر النباتات اللي كتقوي المناعه، كتنقي الصدر وكتخفف من لي كريز دازم. دونك هاد النبته هذه هي الزعتر. واخا الزعتر فريمون ما عطيتش ليه القيمه ديالو، ولكن راه غني بمضادات الاكسده وواحد الماده غذائيه وعلاجيه مهمه بزاف. دونك بالنسبه لاستعمال الزعتر ممكن انكم تستعملوه كشراب، معلقه صغيره تضيفوا ليها الماء غليان وتغطيوها وتخليوها حتى كتطلق، تصفيوها وتشربوها. ممكن كذلك انكم تشدوا الزعتر وتستعملوه مع جميع انواع الحساء اللي بغيتو. ممكن كذلك انكم تضيفوه للمخبوزات والخبز، وممكن كذلك انكم تشدوا شويه ديال الزعتر. هذه الطريقه اللي كنستعمل انا، اللي كنفطر بيه، كناخذ شويه ديال الزعتر وكنسحقو على اليد هكا. نضيفو زيت الزيتون هذه. مذاق رائع. العموم اللي غادي تفطروا تحطوا الطبيسيل ديالكم ديال زيت الزيتون، كتسحقوا شويه ديال الزعتر حتى انا بمقدار ديال معلقه صغيره، كتسحقوها هكذا بين يديكم مزيان وكتحطوها تفطروا بها. دونك هذا حتى هي طريقه زوينه بزاف للاستهلاك ديال الزعتر. دونك نتوما شوفوا الطرق اللي كتناسبكم كيفاش كتجيكم مزيانه وممكن انكم تستخدموها. دونك هذه هي الوصفه الاولى. الوصفه الثانيه وهذه ممكن انكم تاخذوها بالليل ملي تبغيو تنعسوا، او ميم طون غتساعدكم على النوم، تخفف الارق، او ميم طون غادي تعاونكم في هذه الحاله هذه. دونك هذه الوصفه هذه موافقه عليها من قبل الوكاله الالمانيه للنباتات الطبيه. هذه الوصفه موافق عليها على انها كتعتبر كعلاج لنزلات البرد، للسعال، كذلك كتخفف او كتحد من انتشار العدوى في الدار. يعني ممتازه بزاف. هي غير معلقه صغيره ديال البابونج، كنضيفوا ليها الماء غليان وكنخليوها حتى كتطلق. طبعا كنغطيو كنخليوها حتى كتطلق وكنشربوا هذا البابونج هذا. دونك البابونج دائما يكون عندكم في الدار ديالكم. البابونج هو الكاموميل، خليوه ديما ازهار ديال البابونج يكون عندكم في الدار ديالكم. فحاولوا دائما يكون صديق ديالكم، لان عنده بزاف ديال المنافع. هو من الاعشاب اللي غير ممنوعه على الرضيع وكتستعمل لتخفيف المغص عنده. الوصفه الثالثه هي نص معلقه، غير نص. كتبتوا معايا هاد الجرعه ما خصناش نديباسيوها في اليوم. نص معلقه صغيره ديال حب رشاد، كنضيفوها للحليب وكنغليو هذاك الحليب حتى كيغلى وكنخليوه حتى كيبرد وكنشربوه. دونك يدفى شويه وكنشربوه. دونك الحب الرشاد هو واحد الماده غذائيه جد قويه، فحاولوا ما نفوتوش الجرعه اليوميه اللي هي نص معلقه فقط. هاد الوصفه كذلك تنفع المرضعات، جد مدره للحليب وممنوعه منعا كليا على المراه الحامل. الوصفه الرابعه هي فيها نص معلقه ديال حب رشاد ومعلقه صغيره، نص معلقه صغيره ديال حب رشاد ومعلقه صغيره ديال حبه حلاوه. غادي نضيفوها لكاس كبير ديال الحليب، نغليوهم ومن بعد كي تشرب. حبه حلاوه كذلك عندها واحد الفائده كبيره، سورتو الناس اللي عندهم حساسيات وعندهم مرض الربو وكتنقي الجهاز التنفسي. ممنوعه على المرضع
وممنوعه على الحامل عفوا، وجيده جدا للمرضع. حبة حلاوه غنيه فيتامين سي بالالياف وحتى بالاسيد فوليك وحتى بالبوتاسيوم. دونك هي حبه صغيره ولكن الفائده ديالها كبيره بزاف. الا جمعتوها مع حب رشاد غتكون واحد المنفعه كبيره. تقدروا ما تستعملوهاش مع الحليب، تستعملوها مع حسوه ديالكم، فهي جد مفيده. وتقدروا تستعملوها حتى مع الخبز. دونك نتوما لكم الاختيار، ولكن كعلاج تستعملوها مع الحسوه او لا تستعملوها مع الحليب. الوصفه الخامسه هذه كلشي كيعرفها وكتستعمل على نطاق واسع في مجموعه ديال الدول، واللي هي الحامض والعسل. مثلا غتاخذوا واحد 2 معالق كبار ديال عصير الليمون يعني الحامض، مع معلقه ديال العسل الحر طبيعي، اي نوع ديال العسل فقط يكون طبيعي ماشي ديال السكر. والاطباء مجموعه ديال الاطباء في بريطانيا كيعتبروها كعلاج بديل لادويه السعال، اللي كيعتبروهم مضيعه ديال المال، وانه هذه الوصفه هذه افيد من الادويه ديال السعال. وهذا حسب ما نشر في مجله ديلي ميل البريطانيه. كاين بزاف ديال الدول اللي اعتمدوا هذه الوصفه هذه خاصه للاطفال. دونك الوصفه سهله بزاف ولكن جد مفيده، غادي تعاون بزاف في هذه الحالات ديال الزكام والبرد والاحتقان والى اخره. الوصفه السادسه هي وصفه قويه بزاف، ولكن اللي خايب فيها ان الطعم ربما ما كيبغيوش بزاف الناس، خصوصا ملي كتعطيها للاطفال. دونك فيها 2 معالق كبار ديال عصير البصل. البصله كتحكوها وكتاخذوا داك الماء ديالها هذا هو عصير البصل، وكتزيدوا له معلقه كبيره ديال العسل الطبيعي ولا العسل الحر، وكتخلط وكتعطيوها. ما تعطاش في الصباح على الريق. كاع هاد الوصفات اللي كنقول لكم سورتو مثلا ملي كيكون زعتر مثلا اعشاب ولا وصفه قويه فما كتعطاش على الريق، كتعطيوها او مومون ديال النهار يعني ماشي مشكل. كتعطيوها للطفل ديالكم ولا كتاخذوها نتوما. الاهميه ديال هذه الوصفه ان اضافه اننا بجوجهم دي زونتيبيوتيك طبيعيين وفيهم كميه كبيره من مضادات الاكسده، فالعسل بحال كيغلف لينا داك القصبات الهوائيه، بحال كيغلف لينا هذه البلاصه هذه، وكي كيساعد انه كيلوبريفي لينا الحلق ديالنا. والبصله لان فيها مواد كبريتيه فهي بحال هي كتعمل لنا كمضاد حيوي وكتخفف لنا من داك المخاط اللي كيكون. دونك هذه هي الفائده ديال هذه الوصفه هذه، اللي كما كنقول لكم وصفه جد قويه اللي كيعيبها ان الطعم شويه غير مقبول لدى البعض. الوصفه السابعه وصفه جد قويه وسهله حتى هي في التطبيق، والمواد اللي كاينين فيها ما كيكلفوش وموجودين. دونك تاخذوا واحد طريف ديال القرفه، داك الباطوني ديال القرفه تاخذوا تقريبا ربيع منه، وغتزيدوا راس واحد ديال القرنفل كتعملوه مع كاس كبير ديال الماء وكتخليوه حتى كيغلى. من بعد كتصفيوه يعني حتى كيبرد، وهذا كتصفيوه كتاخذوا هذاك المحلول اللي خرج لكم يكون بارد ماشي سخون، وكتضيفوا عليه العصير ديال الليمون. علاش يكون بارد؟ لان لا فيتامين سي اللي كاينه في عصير ديال الحامض يعني والليمون عصير الحامض كتخرب بالحراره. دونك كنضيفوا عليه عصير نصف حامضه وكنضيفوا معلقه ديال العسل الحر، وكيتعطى مثلا في المساء. ممكن انكم تاخذوا في هذه الوصفه حتى هي جد مفيده وجد قويه. الوصفه الثامنه وهذه من الوصفات كذلك المعروفه اللي كتستعمل لنزلات البرد للزكام الانفلونزا. هاد الوصفه هذه كتاخذوا فيها نص معلقه صغيره ديال القرفه راها شوفونت كتسخن الذات وكتنشط لكم الدوره الدمويه ديالكم. دونك كتاخذوا نص معلقه ديال القرفه كتزيدوا عليها 2 حتى 3 الحبات ديال الكرداموم ولا الهيل ولا قعقله، وكتزيدوا عليها نص معلقه صغيره كذلك ديال سكينجبير بودغ. سكينجبير اللي كنستعملوه في التوابل مطحون. كتخلطوا مع بعضياتهم مع كاس عفوا ديال الماء، كتخليوه حتى كيغلى، ومن بعد كتصفيوه وكتزيدوا عليه واحد المعلقه ديال العسل وكتشربوه. دونك هذه سهله وما فيهاش واحد لوكو اللي قوي وغادي تعاونكم بزاف. الوصفه الاخيره والاخر ديما مدخر حاولت نعطيها لكم بواحد المكون اللي كيتعتبر من اقوى المضادات الحيويه الطبيعيه واللي هو الثوم. الثوم كذلك
ماشي كلشي يقدر ياكلها، الطعم ديالها ماشي مستساغ عند الكل، خاصه ملي كنبغيو نعطيوها الاطفال الصغار. دونك هنا الثومه كتشدوا واحد الكميه ديال الثوم، مثلا 3 ديال الريوس ديال الثومه حتى 4 ديال الريوس كبار، كتقطعوها رقيقه. الثوم ما كتطلق دوك المركبات الكبريتيه اللي فيها اللي مهمه حتى كيتم التقطيع ديالها. دونك كنقطعوا الثومه وكنضيفوها لزيت الزيتون اللي غادي يغطيها واحد شويه، وكنخليوها نصف يوم حتى اليوم، وكنصفيو هذاك الثوم من زيت الزيتون. وممكن اننا ناخذ هذاك زيت الزيتون اما هكذا بالملعقه اما بالخبز كما بغيتو. كيف ممكن ان هذاك الثوم اللي قطعناه نضيفوه فقط ماشي الزيت، نضيفوه العصير ديال الليمون نستهلكو هكاك. كيف ممكن اننا نضيفو هذاك الثوم العسل. دونك كيبقى لكم الاختيار، لان مع الزيت ماشي كلشي غادي يبغيه، مع العسل ممكن انه يدوز، مع عصير ديال الليمون ما عرفتش كل واحد ثاني وشنو هذا. وما تفرسيوش على راسكم، شوفوا الوصفه اللي كتشوفوها اسهل والوصفه اللي كتشوفها تقدروا تستعملوها. الوغ ممكن تحضروا كيما بحال مثلا هذا تيكون عندي موجود، ها هو هذا فيه زيت زيتون، فيه ثومه، فيه سكنجبير طري، وفيه شويه ديال الزعتر، وفيه حتى هذا التيل المجفف كتشوفوا. بحال هذا مفيد بزاف للوليدات الصغار، يعجبهم، كيعطيهم قوه، كيعطيهم انرجي، يقدروا يفطروا به في الصباح. دونك هادو هما الوصفات اللي وجدت لكم اليوم. مع هاد الوصفات خاص يكون واحد النظام غذائي اولا كيرتكز على شرب الماء ثم الماء ثم الماء. ملي كيكون فيكم زكام، سعال، نزله برد، انفلونزا، اي حاجه بحال هكا، فحاولوا تشربوا الماء بكميه كبيره باش تلطفوا الجهاز التنفسي ديالكم وترطبوه. حاولوا تتبعوا واحد النظام غذائي اللي يكون غيش ونونتي اوكسيدون، فيه مضادات اكسده كبيره كيجيو من نباتات، تادير خضار، فواكه، شوربات. حاولوا يكون غني بفيتامين سي، تادير حمضيات، كيوي، فريز، برتقال، حامض، فلفله خضراء، فشلاضه مع معدنوس ومطيشه. دونك حاولوا تدخلوا هاد الاغذيه اللي كتكون غنيه بفيتامين سي. البيت حاولوا الدار ديالكم تهوى باش يدور شويه الهواء وما يبقاوش الفيروسات مركزين عندكم في بلاصه واحده. حاولوا ما امكن ان الناس اللي معكم في الدار وما معادينش ما تقربوش لهم بزاف. حاولوا تستعملوا ادواتكم ماشي نفس الفوطه ديالكم، ماشي نفس المواد اللي كتستعملوها بجوج، يعني ماشي نفس المريض يحاول يعزل راسو شويه من حيث الادوات اللي كيستعمل. اذا عندكم وليد صغير جاه هكذا كنقولوا حنا ضربوا البرد، فاول حاجه في النوم خصكم تريحوا. بعدا في النوم كتحاولوا تهزوا له راسو شويه، ما يكونش المخده تكون عاليه شي شويه. بالنسبه الى كان رضيع، حاول الام ديالو ترضعوا مزيان. الرضاعه الطبيعيه كتسرع العلاج بواحد الشكل كبير. اذا كان الطفل فات مرحله الارضاع فتحاول تعطيه الماء بشكل كبير، تعطيه سوائل، تعطيه شوربات، كذلك تدخل له الخضار، تدخل له حساء ديال الخضار في التغذيه ديالو. اذا كان عنده احتقان النويفات ديالو كي مسدودين، فتحاول دير له داك المحلول الملحي وتحاول تزول له داك المخاط بداك الاداه اللي كتكون عند لا فارماسي باش كنزولوا المخاط. فوالا هادو هما الاجراءات اللي تقدر تاخذهم. كذلك تعلموا انه يغسل يديداتو مزيان، ان المشاورات اللي كيستعملوا يكونوا جوتابل كيف يسالي منهم يلوحوا، ما يبقاش داك لي ميكروب ولا لي فيروس يبقاو يدوروا تما.
كومسا باش حتى هو ما يبقاش كل ساعه يبقى يمرض مزيان. نحاولوا نلبسوهم مزيان، سورتو الا كان خارج ولا في المدرسه نحاولوا نوصيوهم انهم يردوا البال الوليدات ديالنا. وطبعا اذا كانت سخانه بيرسيستونت يعني سخانه عطيناه واحد المهدئ ولا مسكن فبانت لي انا السخانه بقات، فضروري من مراجعه الطبيب، سورتو ملي كتكون ارتفاع درجه الحراره ضروري اننا نشوفوا مع الطبيب. دونك كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، مجموعه من الوصفات حاولت نجمع عليكم مع واحد شويه ديال المعلومات. فنتمنى الفيديو يساعدكم ويفيدكم. نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم الراحه.